السلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. معكم حلوياتنا والفاسيه. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقادو ميني بسيطلات على حقهم وطريقهم، كيجيو واعرين معلكين ما تشبعوش منهم. انا غادي ندوزو للمقادير. عندي هنا دجاجه بعد ما غسلته مزيان، كنضيف البصله، كنضيف البزار، الخرقوم وسكينجبير، وهنا عندي القزبر يابس، عندي هنا الثومه، عندي هنا المعدنوس. المهم كنضيف عويدات القرفه وصافي. كنخلي هاد المقادير، واحد المعلقة الزبدة، كنخلي هاد المقادير كيتشحروا مزيان. المهم ما كنضيف لا ما لا والو حتى البصله هي كتطلق الماء ديالها. المهم هنا كنعتذر حيتاش سحب لي التليفون كيصور، هو كاش كيصور. المهم بعد ما كيطيب داك الدجاج كنحيدوه وكنخليو داك البصيله هكا كتعلق. كنزيدو المهم بحال هكا كاس اللارب ديال السكر، واحد معلقه القرفه، وكنزيد 6 البيضات، واحد sachet ديال السكر الزهر، وكنخلي داكشي المهم حتى كينشف مزيان وصافي. هنا كنرجع كندير هنا المهم على حسب شنو بغيتو نتوما، واش كاوكاو ولا اللوز. انا هنا درت غير الكاوكاو، كنحمرو كنحيد له القشور وكنهرمشو، كنزيد عليه 2 معالق ديال السكر glacé ونص معلقه القرفه صافي. وكنخلط داك الحشوه كاملة صافي، وكنعمر بها هكا ميني بسيطلات كيجيو واعرين ما تشبعوش منهم. المهم انا قبضت هنا الغطايه القرعة كما كتشوفوا صغيرة عندي، وقبضت الورقة قطعتها على 4، وكندير بحال هكا كنقاد البسيطلات. المهم كما كتشوفوا دابا بحال هكا. المهم كندير الطرف الاول كنعمر فيه الحشوه، كنجمعو بحال هكا وكنولي عاود نطوبلو هكا باش ما كتخرجليش الحشوه ديال بسيطلات صافي. بحال هكا كنستمر حتى كنكمل الكمية ديالي كلها. الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس، تخليوا لي واحد ال like واحد ال commentaire، وشكرا بزاف على المشاهدة. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما كنقادوا البسيطلات كندخلوهم للفران كيطيبوا حتى كيتحمروا مزيان. هنا كنزينوهم بالعسل وبالكاوكاو ولا اللوز. والى اللقاء.